اخويا حسين زواري لفوا من ساير البلدان. شباب الله اسمعوا اسمعوا شلون اقدر بلا كفين اضمهم خويا بالاحضان. يا الله عجل ما بتردون وياي تمشون. خلوا من بعض حوايجكم زيارة الحسين والعباس بهالكلمات. يلا قرؤون خلاص كافي بكاء. يا خويا حسين زواري لفوا من ساير البلدان. شلون نقدر بلا كفين شلون نقدر بلا كفين اضمهم خويا بالاحضر. اسمعوه اسمعوه. يا خويا حسين اترجاك رجع لي يا جبل. ايه وبالراحة يا بعد الروح شيل السهام عن عيني. يا الله ليش اريد انظر لزواري ما اشوف عيوني بيها سهام. اريد انظر لزواري يا خويا شلون تبكيني. اسمعوا اسمعوا. واقضي حاجة المحتاج وحق الواحد الديان. يا خويا حسين زواري يا خويا لفوا من ساير لفوا من ساير ير البل. شلون اقدر بلا كفين اضمهم خوي اضمهم خوي يا بالاحضر. اسمعوا. اذا تقدر تشرفني الى قبري يا نور النور. انت ويا الزوار اشفع عليهم يا اخويا. لكن لي طلب. الله طلب شنو هذا؟ والله الكاتب هذا مو انسان عادي كاتب هالبيت. زينب لا تجي ويا وحق ضلع امك المكسور. ما شاء الله ما شاء الله. كلمات جميله. ليش يا ابو فاضل؟ أخاف تشوفني وتسأل عن وعدي بشهر عرش وأنا منها ومن سكينة. يا خويا وش كثر والغم. يا خويا حسين يا خويا حسين زواري لفوا من ساير البل. شلون اقدر جفين اضم غمخو يا بالاحضر. جاوب الحسين هاي ابيات قاسيه ايضا. اقل لو اقدر زحف جيتك بس اعذرني يا عباس. ليش يقل لا يقل لا يقل لا يقل لا سهم عينك سطب قلبي وخمد مني الأنفاس. يا زهرة احنا ما نسأل الحسين. اسمعوه. إذا راسك يا خويا انصاب أنا جثة بالأيام. كربلاء كربلاء الليلة كربلاء. إذا راسك يا خويا انصاب أنا جثة بلي راس من الرضلة صقب صدري
رضيع المن ذبح عطشان يا خويا حسين يا خويا حسين زواري لفوا لفوا من ساء ير البلدة شلون اقدر شلون اقدر جفين اضمهم خوف اذا خجلان اذا خجلان من زينب اذا خجلان من زينب زينب بعد خجلان يقول سباها الطاغية للشام غصب دخلها صوان ايه قراءة كاملة ها امام عيونها راسي قام يكسر اسنانه ورقية ماتت على الراس بسهم اليتيم والحرمان يا خويا حسين يا خويا حسين ومن ساير البلدة شلون اقدر بلا جفين اضم غمخو يا بين الاحظة اسمعوا الحسين طلبتك طلبة يا عباس وادري ما ترد حسين الحسين يطلب من العباس اليكم اخواني لشفاء مرضاكم ها شنو يريد يقول لا انا جسمي بلي يا راس وجسمك راحت منا راحت عين شنو يريد يا خويا عاين الزوار إذا وياهم أم لبنين